دكتور حسين جيدل ضيفنا من باريس، نتفهم جيدا أن ربما يكون الحراك في الجزائر غير تام في رضاه، نتفهم ذلك، يريد المزيد. إنما نسألك الآن، لماذا خرجت اليوم في باريس مسيرات بالمئات؟ يعني دعنا نقول حتى الجالية الجزائرية في فرنسا، على ماذا تعترض؟ أولا سيدي الكريم، تحية لك ولضيوفك الكرام والإخوة المشاهدين. الشعب الجزائري لم يخرج للاحتفال، والشعب الجزائري لم يخرج للمطالبة بالمزيد، لأنه ليس له أي شيء من الحريات ولا من الديمقراطية ولا من السلطة. الشعب الجزائري خرج ليفتك سيادته من حكم العسكر، وقالها منذ 2019 دولة مدنية وليست عسكرية، وقالها يتنحاو كاع، يعني ليذهب الجميع، وقال جنرالات إلى المزبلة والجزائر تأخذ الاستقلال. الجزائريون ينادون بالاستقلال، بالحرية، لأن هذا النظام هو استمرار للاستعمار الفرنسي الذي منع الجزائريين من الحريات. يا دكتور حسين، نقطة نظام إذا ما سمحت. يعني إذا ما سمحت، نحن على الهواء نراعي مفرداتنا، أرجوك يعني أرجوك عبر عن وجهة نظرك دون الإساءة إلى طرف. في النهاية أنت تحدثني، لا في النهاية أنت تحدثني عن الجزائريين يا أخي، وأنت جزائري. سيدي إذا أردتني، لا سامحني كلمة. إذا جئت بي هنا لتملي علي ما أقول فأنا لست مستعدا. لن أملي عليك، ولكن لا تقول لي الجنرالات إلى المزبلة، هذا أمر لا نقبل. هذه مقولة الشعب الجزائري. لا تحدثني باسم الشعب الجزائري، حدثني عن وجهة نظرك. شخصا ولم أطعن في شخص فقط. تفضل لا، يا دكتور. هذه وجهة نظري، هذا الشعب الذي يقول ذلك، الملايين من الجزائريين يقولون ذلك. طيب. الملايين، الصحافة العالمية تشهد بذلك. إذا أردتم الآن أن تدافعوا عن هذا النظام وأن تقولوا بأنه شرعي وأن الشعب يطالب بالمزيد، الشعب لم يحصل على أي شيء. الشعب يريد ذهاب هذا النظام العسكري. طيب، إذا كان هذا الخطاب سيدي لا يعجبك فأنا مستعد أن أنسحب الآن. يا دكتور حسين، ليس لي ناقة في الأمر ولا جمل. في توجيه يا دكتور حسين، لا نوجه يا أخي. لا أنت تريد سيدي، أنا لا أريد شيء، تريد أن فقط توجه أريد الخطاب. لا فقط تريد أن توجه الخطاب. فقط أريد أن نحترم أنا وأنت وضيوفنا، نحترم مفرداتنا على الهواء. لا تقل لي جنرالات إلى المزابل، هذا أمر يعني أتحفظ عليه على الأقل. طيب يا دكتور زهير، هذا قاله الشعب الجزائري، لم أسمع ذلك. يا دكتور زهير ضيفنا من الجزائر، تفضل، أريد منك تعليقا على ما سمعت. أنا معك، تفضل، أنا معك. على ما أعلق، هؤلاء يدعون الكلام باسم الشعب الجزائري وهم لا يعيشون وسطه. يا دكتور حسين، لا تغادرنا يا دكتور حسين. ثانية واحدة يا دكتور زهير، اسمح لي يا دكتور زهير. يا دكتور حسين، لا أدري إذا كنت تسمعنا. تفضل. سنحاول أن تكمل معنا حوارنا، سنعرض الآراء جميعا. لا أدري لماذا غضبت إلى هذه الدرجة. نحاول أن نتواصل مرة أخرى مع دكتور حسين جيدل وأن يأتي ويكمل وجهة نظري إذا ما تكفي.